كنشكر جميع المتتبعين اللي كيتبعوني وعندهم واحد القلب عليا وكيدعيو معايا. شكرا لكم، الله يخطيكم قلبكم معايا وكتسولوا فيا وتعليقاتكم اللي زوينة، شحال من وحده كتدعي معايا، شحال من وحده كتنصحني، كنشكركم بزاف والله يخطيكم. المهم live جديد، live راه تقريبا بحال الفيديو حتى هو، غير هو ال live كيكون على المباشر، ما فيه لا تقطاع لا حتى شي حاجة، يعني كلشي على طبيعته، والطبيعة ما كاينش ما احسن منها. مرحبا بكم الخوت، بارطاجيو لنا هذا ال live هذا، les likes، بغينا يطلع في المشاهدة. راكم عارفين الاطراف الاخرى المضادة اللي سعاد ما دار لهم حتى شي حاجة، واللي سعاد هما مهتمين بالامر ديالها وخاصهم امتى يفترسوها باي طريقه، وحسب لهم هما يفترسوني، حسبهم انا راه ما يدمروني، فانا بالعكس وخا يبغيو يدمروني الله سبحانه وتعالى معايا، والدعاء الناس والله سبحانه وتعالى مطلع على القلوب. وخا يبغيو يديروا شي حاجة ليا ديال الاساءة ولا شي حاجة ما نوصلهاش، فالله سبحانه وتعالى بغى يوصلني راه يوصلني. الحمد لله. قالك ما ديرش ما تخافش، وكون مزيان مع الله سبحانه وتعالى ومع الناس، ويكون قلبك زوين وما يكونش حقود وما تكونش حاسود، فعادي توصل للنتيجة اللي بغيتيها. وتا ما وصلكش الله النتيجة اللي بغيتيها، وصلتي غير لواحد الحاجة اللي هي زوينة ومرضيه ورد عليها الله سبحانه وتعالى. حيت اي واحد كيبغي بحال دابا مثلا يوصل للاهداف ديالو ما كيوصلوش الله سبحانه وتعالى. مثلا كيحلم يتوظف، انا عطيتكم par exemple، الواحد كيحلم يوصل لشي حوايج اللي في القلب ديالو، ومشكل ماشي نهاية العالم، كنوليو نعاودوا الاعادة حتى كنوصلوا. ما وصلناش ماشي مشكل، ماشي نهاية العالم، الحمد لله ربي راه يوصلنا بداك الدار ويحقق لنا الاحلام ديالنا. كون غير مزيان مع الله سبحانه وتعالى، وكون مع الناس مزيانين وما تادي حتى شي واحد، فربي عادي يوصلك. المهم متتبعين ديالنا بارطاجيو لنا هذا ال live هذا، غير راكم عارفين الحساد تابعيني من جميع النواحي، الحساد منك فيك، يعني كليتي معاهم وشربتي معاهم وشركتي معاهم الدم وشركتي معاهم بزاف ديال الحوايج، وكيحسدوك وتابعينك في حياتك، وجابوا واحد اخرين هما اللي كيعطيو القرارات، وهما اللي كيطبقوا، هما اللي كيفصلوا ويخيطوا. ولكن الله سبحانه وتعالى هما يفصلوا، ولكن الله هو اللي الحمد لله هو اللي غادي يقد الامور كاملة. واخا يعياو ويخيطوا ما يخيطوهاش هي هذيك، واخا يعياو يتستروا على بزاف ديال الحوايج، ربي ما كيبغيش بحال هادشي هذا. فقريبا ان شاء الله غتكون فضحتهم فضيحة ان شاء الله. انا قلت لكم عندي يقين بان فضحتهم قربات، ما بقى والو والله العلي العظيم. انا متفائلة، ولو كنطيح ونوض مع المشاكل ماشي ساهلين عليا انا في النفسية ديالي، راه الله يكون لي في العوان، حيت انا ام وكنعاني من هادشي هذا. عندي ولاد صغار راهم معايا، راه تنفكر ليهم ملي يكبروا، كنفكر ليهم بزاف الحوايج، وكنفكر ليهم حتى دابا وهما صغار وملي يكبروا كثار، ولكن ماشي مشكل. فانا كنطلب الله سبحانه وتعالى يوقف معايا ان شاء الله، وان شاء الله كلشي يفهمني وكلشي يعرفني بانني انا كنقلب للصالح العام، كنقلب ان واحد الحاجة ما راضيش عليها الله سبحانه وتعالى وحنا كنحاربوها، ومصلحتهم هما ومصلحتنا كاملين. فانا كنحارب شي حاجة ما بغاهاش الله سبحانه وتعالى، وناخذوا حقنا ونشوفوه بعينينا، والله سبحانه وتعالى حتى هو راه ما كيبغيش هذا الشيء هذا، فخاصنا اذا نحاربوه. قالوا لي طلعي زاج السيارة، شكرا لكم كتنصحوني. الحقيقة هبطت هاد الدجاجة هادي حيت عرفتي شنو، قسما بالله المتتبعين الا عندنا العافية، وراه جيت تحت واحد الشجيره هنايا، واحد الرنجه عندنا هنايا، كنحمق على الرنج، انا كيعجبني الريحة ديالو فنه، راه مازال ما دارش الماء داك الرنج. دابا كنت الرنجه تعمر بالماء كنشدها وكنبقى نجيبها للنيفين ونبقى نشمها ونعصر الماء ديالها، كنحمق على الرنج. والريحه ديالو، وملي كيدير ديك الزهار كيعجبني. دابا جيت تحت الشجيره في هاد الليلة وحليت السراجم باش كتدخلني شوية الهواء، ما نقدش انا عاوتاني نسد عليا السراجم غنتخنق. هاد السرجم هذا اللي على يدي ديال اليمين سديتو، اللي يدي الشمال لا ما سديتوش، حيت عرفتي واحد الحرارة عندنا مجهده. والبارح وهاد النهار شنقول لكم، حنا في الفران والله الا في الفران، والله يرحمنا. شكرا لكم، شكرا للتعليقات، الله يخطيكم. قالوا لي في الخلف، البنات كاع شتو جوج في الخلف. وبصح حليتو حتى هو باش يدور ال courant d'air في الطوموبيل حيت ما كنقدش انا ندخل، ما كنقدش على الاختناق، ما تنحملش انا الاختناق. تصوروا في الدار راه كنحل السراج عاد كنعس، كنحل السراج قوة الحرارة، كنحس بالحرارة سواء كنت في الفوقي سواء كنت في السفلي. تنقدش انا على الحرارة ولا الزمت ولا ست سراجم، تعجبني كلشي مفرع، كلشي محلول، كلشي. ايوا شنقول لكم، الهوا راه هي كلشي. وياه شكرا اختي جيهان، هي اللي نصحتني قالت لي طلعي الزاج للخلف. عندك الصحة اختي، راه الواحد يدخل من الزجاجة الخلفية ويدير ال portable طق مشى، راه فايته وقعت لنا. الله يخطيك، شكرا اختي دلال، شكرا سهاد، الله ينصرك، الله يحفظك اختي. عملني كتبت لك. المهم متتبعين ديالنا، سمعت طلاق ما طلاق. واش شكون غيطلقني دابا؟ ما عرفتش انا شكون غيطلقني، واش غتطلقني مرا ولا غيطلقني راجل ولا شكون غيطلقني؟ ما عرفتش. دابا غير قولوا لي المتتبعين، نتوما دابا كتبعونا، دابا غير قولوا لي شكون غيطلقني، غتطلقني مرا ولا غيطلقني راجل؟ كنسمع داك الكلمة الطلاق تذكرها مرا، كيذكرهاش راجل. شكون غيطلقني دابا؟ انا بغيت انا نعرف شكون غيطلقني، واش مرا ولا راجل؟ دابا انا كنت مجوجه بمرا ولا كنت مجوجه باسم راجل؟ دابا حنا كنهضروا على الاسم، اسم راجل ولا اسم مرا، حيت انا كنسمع المراة هي كتنادي بالطلاق، الطلاق كتقولها في لايفات في فيديوهات. ما فهمتش انا، حارقه واحد المراة، حرقاها في قلبها. وشوف يا عباد الله، انا الراجل راه هو في قنت وانا في قنت، وما كانش بيناتنا حتى شي حاجة، وهي كتقول الطلاق. حرقها حتى داك انني انا في كاغيط، حرقاها في قلبها. ما فهمتش هاد السيدة هادي، لا حول ولا قوة الا بالله. ايوا يا اختي، منين تذكري الطلاق ايوا سيري ديريها، سيري كتجري المحكمة وديري الاجراءات وطلقي. فانا حسب كتخلعيني الا طلقتيني، بالعكس ما تخلعينيش، ماشي مشكل وماشي نهاية العالم، والله ما نهاية العالم. يمكن بداية نجاح، يمكن طلاق بداية نجاح، ما كنعرف باش الله سبحانه وتعالى كيبدل الاحوال. عندك حسب كتخلعيني ولا عادي تقولي راه غنطلقوها. انت ديك الواد اللي كنت انايا كنت غتصافيه انت دابا. غتصيفيه. المهم انا غير كنعطيك بعض الرسائل اللي باغا تطلقي، طلقي، سيري دابا كتسبقي كديري الاجراءات القانونية وطلقي، وغنشوف اشنو غتربحي كاع بالطلاق، شنو غتربحي بهاد الطلاق الا طلقتي. بالعكس انا غتعطيني واحد الورقة اللي هي مهمة، اللي هي مهمة بالنسبة لي انا، ما كنخاف لا من طلاق ولا من حتى شي حاجة، وما تخلعينيش، وان شاء الله ما يكون غير خير. ولا طلقت ولا مشيتي عنده وقلتي له حق عطيني الاجراءات القانونية ويسني لك وكل شيء، ماشي مشكل، ولا عليك. OK، خاصك تعرفي هادي، سيري عنده وديروا الاجراءات القانونية، انتيا فرضي عليه، اللي انت اللي كتفرضي، انت المسيرة. ايوا ولا يطلقني حيت دابا هو بين يدك، حيت راه عيط لك قبل الجلسة وقال لك اجي، او لا عيط لك قال لك نقضي الموقف، او لا قال لك انا تحت، المهم هو تحت من الرحمة ديالك، يعني هو محتاجك انك انت اللي كتسبقي وتجري. اذا انت هي كل شيء، انت اللي عندك بزاف ديال الحوايج وبزاف ديال الاسرار، كيخاف منك. راه الا قلتي له طلق يطلق، قلت لك كيخاف منك حيت انت عندك بزاف د المعلومات حنا ما نعرفوهمش، انت عارفاهم شي حوايج اخرين. يعني واخا نكونوا حنا عارفين شي معلومات، انت شي معلومات عارفاهم وحده اخرين، كيخاف منك. الا قلتي له طلق غتعطيه واحد جوج هذا طلق طلق، حيت هو تحت الرحمة ديالك، هو تحت رحمتك انت. ولكن ما تنسايش والله فوق منك انت، عندك حسابك. انا راه كنقول لك هاد الله فوق منك، راه زعما كنخاف، راه بالعكس راه الله كبير سبحانه وتعالى، راه فوق منا كاملين. ان الله يمهل ولا يهمل. ها بلاتي، ها بلاتي، كلشي بالنوبه ديالو، كلشي بنوبته. انا كندير اجراءاتي القانونية، اما الطلاق ولا تقولي الطلاق ولا تجلسي كتفتفي كتمتمي، ما تخلعينيش، وانا مستعدة لاي حاجة وقعت لي في حياتي. وانا ما نقول لك شنو غيكون بعد الطلاق ولا شنو، بالعكس انا اللي عطيتكم فرصة في حياتكم نتوما، مني رجعت ليكم خدمتوا بيا كي بغيتو في الرجوع. هيا سعاد ترجع، هيا سعاد وجدت هاد الورقة، هيا سعاد ما وجدتش هاد الورقة، ها سعاد قالت، ها سعاد ما قالتش. خدمتوا بيا، انا عطيتكم فرصة. انا فيا خبيز، انا مني كتاكلوا، واش فهمتي؟ انا مني كتاكلوا، ومني رجعت عاوتاني زدتو خدمتوا بيا. فانا من نطلق غينتهي الامر، ما تبقاش تخدموا بيا، ما بقاوش تجبدوني، حيت ربما ربي يسهل عليا شي تسهيله وحده غنطلق، راني غنبقى. قال لك الا طلقتيها لا توريها دار باها. واش فاهمه هادي؟ عندك حسابك. انا راني شايطه، انا راني بنت القاع والباع، ولو والدي على قد الحال، زعما ماشي نقولوا حنا ناس لاباس علينا، بنت القاع والباع، ناس بشرفهم وكرامتهم، هذه المعنى ديالها، وعائلة ومرفوعين ومسموعين الحمد لله، ومعروفين الحمد لله، اللهم لك الحمد. ماشي كنتكبر بهذا الشيء هذا، لا، حنا الناس البسطاء، ولكن معروفين شكون حنا. فهمتي؟ عندك حساب كنطلق راني غنبقى بايره اولا كندور. اوهو انا عندي عائلة وعندي ولاد اللي هما صغار، اللي هما رجال ما شاء الله، الرجال ان شاء الله، ولا ان شاء الله طول العمر، وان شاء الله وانا اللي ربيتهم بيديا. هتشوفيهم باذن الله. هاد سعاد غتربيهم على الطيبة، غتربيهم على الاخلاق، وما غتربيهمش الشمايت كيخدموا عليهم العيالات، غتربيهم رجال يكونوا بنفسهم، كيجيبوا الفلوس د الحلال، كيخدموا على عيالاتهم ان شاء الله. عندك حساب كنعرض بهاد الشوهات، انا غنكون بقيمتي وغنكون الحاجة سعاد. واش كتفهمي؟ غنكون الحاجة سعاد وبقيمتي. حتى الا دليت في هذا الوقت هذا اللي انا دليتوني نتوما فيه، وديتي لي ولادي ودليتوني نتوما فيه، فانا التالي ديالي غنكون الحاجة سعاد ومن لا يعرفها. ولكن ومن لا يعرفها بالهمه وبالشان وبالقيمه وبالمستوى الراقي، ماشي بهاد الفضايح وبهاد الشوايه. وتا الا كانوا شي دريهمات عندنا الحلال ما عندي ود حد، ما نهضروا في حد.